تفتكر الدونت بس للحلو؟ النهارده بقى جايبه لكم وصفه قمر في شكلها وكمان طعمها حلو قوي قوي. دونت بالدجاج والبطاطس، وصفه مكوناتها وطريقه اعدادها بقى في منتهى السهوله، تنفع لللانش بوكس في المدرسه وولادك مش هيبطلوا يطلبوها منك كل يوم. بس كالعاده قبل ما نبدا الفيديو، لو لسه ما اشتركتوش في قناه اليوتيوب اتمنى دلوقتي تروحوا تشتركوا وتعملوا لي لايك وشير للفيديو ده. عندي في الاول حبه بطاطس متوسطه بسلقها كويس قوي وبضيف معاها 4 فصوص من الثوم وبصلايه كده متوسطه. عندي نص صدر من الدجاج، وتقدروا تستخدموا صدر كامل لو الفرخه اللي عندكم صغيره شويه. انا قسمت الكميه كلها، استخدمت نص صدر من الدجاج وكمان ورك خليته كده من العظم وضفته بالطريقه دي. بحط معاهم قرن فلفل اخضر متقطع، وببهر بقى الكلام ده كله بفلفل اسود وكمون وكاري، من كل حاجه نص معلقه صغيره، وبابريكا يعني حاجه بسيطه كده علشان ما تغيرليش اللون، وكمان نص مكعب من المرقه، وبحط الملح بقى، وبحط كمان 4 معالق كبار من البقسماط، وباخد الكلام ده كله واحطه في الكب. مفيش كبة وعايزين تعملوا الوصفة، هنهرس البطاطس عادي خالص، وهنجيب مخرطة الملوخية وهنفرم بقى الفراخ كويس قوي، وهنستبدل بقى التوم بتوم مفروم عادي خالص، والبصل ممكن تستبدلوه ببصل بودرة أو تفرموه هو والفلفل فرم ناعم كده بسكينة حامية. بنفرمهم بقى في الكبة أو بالسكينة الحامية أو بمخرطة الملوخية لحد ما القوام يبقى عندي بالشكل ده، ناعم خالص وبيلزق قوي في الإيد. وعلشان نقدر نشكلها على شكل دونت، بتجيبوا بقى أي كيس تلاجة أو كيس حلواني زي ده، وبتحطوا فيه العجينة بتاعت البطاطس والدجاج دي. الأول بندهن الكيس بالزيت علشان لما نحط العجينة ما تلزقش في الكيس وتهدر كتير منها. وممكن كمان نشكلها بإيدينا على شكل كده أقراص، بس نبل إيدينا الأول بالزيت حلو وهتتشكل معانا بكل سهولة. في صينية أو أي حاجة بنحط بقى ورقة زبدة وندهنه الأول بالزيت، وبعد كده بنبتدي بقى نشكل قطع الدونت بتاعتنا. ولما بنخلص بنبل ايدينا بالزيت كده وبنظبط شكلهم حاجة بسيطة. مفيش ورق زبدة وخايفين لا تلزق منكو في الصينية، ادهنوا الصينية كويس قوي بالزيت ومش هتلزق منكو ولا حاجة. تقدروا كمان تشكلوهم على كيس تلاجة، تفتحوه كده من الجنب وتشكلوهم عليه، بس برضو الأول هندهنه بالزيت. بنخلص تشكيل الكمية كلها، ولازم وأهم حاجة نحطهم في الفريزر مش أقل من ساعة علشان يمسكوا نفسهم ونقدر نقليهم في الزيت. والخليط التغطية هنحتاج حبتين من البيض وعليهم ربع أو نص كوباية من الحليب، وبحط عليهم حوالي نص معلقة كده ولا حاجة من الفلفل الأسود، وبقلبهم كويس قوي مع بعض، وبنسيبهم على جنب وبنشوف الخليط التاني. عندي كوباية من الدقيق بحط عليها معلقتين كبار من النشا وبقلبهم مع بعض كويس قوي. وعندي كمان كوباية كده من البقسماط الناعم على الخشن علشان يديني كفر كده مقرمش من بره. بنخرج بقى الدونت من الفريزر وشايفين قد ايه هي متماسكة، سبتها ساعة بالظبط وكانت بالشكل ده. بنغطسها في البيض وبعد كده بناخدها ونحطها في الدقيق ونغلفها كويس قوي بالدقيق والنشا، ونرجعها تاني في البيض، نتأكد ان كل حتة في الدونت اتغلفت كويس قوي بالبيض والدقيق. آخر حاجة بقى بنغلفها بالبقسماط، وده بيكون شكلها. بنعمل بقى واحدة كمان، بنحطها الأول في البيض بنبلها كويس قوي، وبعد كده بنحطها في الدقيق والنشا ونرجعها تاني في البيض، وآخر حاجة بنحطها في البقسماط. بعد لما بنخلص فيهم الخطوات دي تقدروا بقى تحطوهم في علبة في الفريزر وتسيبوهم لتاني يوم، أو تخرجوهم كده على التحمير على طول، وعلى طول بقى في زيت سخن على نار متوسطة بناخدهم ونقليهم. ما بياخدوش أي وقت خالص في السوا، مجرد بس ما بياخدوا لون كده من تحت حلو بنقلبهم على الوش التاني
وفي ظرف كده يعني 3-4 دقايق بيكونوا اتحمروا واخدوا اللون الحلو ده. وعلشان بقى نحافظ على القرمشة بتاعتهم وتفضل معانا مقرمشة لأطول فترة ممكنة، لازم نخرجهم على شبكة كده يبردوا وكمان يصفوا الزيت الزيادة. تقدروا بقى تقلوا الكمية كلها أو تفرزوهم في الفريزر كده لحين استخدامهم. أنا بقيت منهم 4 قطع وحطيتهم في علبة في الفريزر، وخرجتهم كده على القلي على طول وحطيتهم للولاد في اللانش بوكس واتبسطوا بيها قوي قوي. بنقدمهم بقى مع شوية كاتشب على مايونيز كده وبألف هنا. وصفة حلوة قوي وسهلة وممتعة في نفس الوقت وطعمها خطير. وجبة خفيفة أو سناك في أي وقت، أو ممكن كمان تعملوها على الغدا مع شوية مكرونة سباكيتي وهتبقى خطيرة. مقرمشة من بره وطرية من جوه، والبطاطس مع الدجاج طعمهم حلو قوي قوي. وكمان من باب التجديد شكلها حلو قوي ويفتح النفس. أتمنى بقى تجربوا وصفة النهاردة وتقولوا لي رأيكم فيها. هستنى تعليقاتكم تحت الفيديو، ولو لسه ما اشتركتوش في قناة اليوتيوب أتمنى دلوقتي تنزلوا تشتركوا وتعملوا لي لايك وشير للفيديو ده، وأشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد. مع السلامة يا حلوين.